السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي نشارك معكم هاد الوصفة ديال لي زونطرومي وفريز. الوصفة يعني تتطلب شوية ديال الوقت، ولكن النتيجة تتجي مرضية بزاف. تتجي على هاد الشكل هذا. انا غادي نقسمها ونقدم لكم الطرف باش تشوفوا كيفاش تتجي من الداخل. تيجي فيها واحد المنظر زوين والمذاق ديالها تيجي لذيذ بزاف. هنا وجدت لا بياس وحده كبيره ودرت واحد لي بياس انديفيديوال هادوك الصغارين اللي تيلزمنا لهاد الوصفه. غادي ناخذ لا كريم فريش ايبيس، ساشي دو فانيلا انا خديت زوج. خصنا لا جيلاتين، كاس ديال الماء بارد نرطبوا فيه لا جيلاتين من الاول. اول حاجه هي هذه، تنبداو تنديروا لا جيلاتين في الماء باش تتوجد لينا ملي تنبغيوها. هنا انا خديت لا كريم فريش ديال لا نوا دو كوكو، تقدروا تاخذوا العاديه يعني ناتورال. انا لقيت هذه وقلت باش يجي المذاق شويه زوين، يعني تغير لينا على دائما. درت هذه ديال لا نوا دو كوكو وغادي نزيد معها ناتورال. غادي ندير سكر ان بودر سنيده يعني السكر. الفاني كما قلت لكم انا غادي ندير زوج. غادي نخلط هكايا باش يندمجوا، ومن بعد غادي نضربوا بالطراب. هنا غادي نزيد هاد لا كريم ناتورال، لا كريم فريش ناتورال. غادي نخلي لكم القياس ويعني لي زانغريديون كاملين غنخليهم لكم تحت الفيديو. غادي نطربوها بلاباراي. دابا غادي ناخذ لا جيلاتين، غنحيدها من الماء، غادي نعصرها غادي نديرها في هذا الحليب شويه درتو سخن مزيان. غادي نديرها فيه باش توجد. دابا غادي تذوب ومن بعد غادي نزيدها على الخليط. غادي نزيد نطرب مازال بالباتور. هنا تنزيدو نطلعوا لا فيتاس ديال الباتور. في الاول تنبداو غير بشويه ومن بعد تنطلعوا مويه ومن بعد تنطلعوا للفوق. دابا غادي نزيد الحليب اللي فيه لا جيلاتين. غادي نخلطو على هذا الشكل هذا باش لا جيلاتين تندمج مع الخليط كله. وهنا خديت هذا لانسير اللي كنت وجدت معكم ديال لا فريز. عقلتو هذا كنا وجدناه في الوصفه السابقه، كنت وجدت معكم واحد لونطرومي وكنت درت فيه لانسير ديال لي فريز. غادي ناخذ هذا اللومول، غادي نخوي فيه تقريبا النصف من الخليط وغادي نقبط هذاك لانسير ونوضعه في الوسط. الجهه اللي جاتنا سهله باش يعني نستعملوها هي اللي ندخلوها الاولى، ومن بعد غادي نعاود نغطيوه بلا كريم بحال هكا. غادي نقبطوه نضربوه شويه باش يتقاد لنا لداخل في لومول. ضروري نهزو هاد لومول ونضربوه باش يدخل لا كريم للاسفل، يعني باش كاع البلاصات يكونوا عامرين باش ياخذوا لا فورم ديال لومول. غادي نغطيوه بالفيلم اليمونتير ونديروه في الكونجيلاتور. وهنايا خديت هادو انديفيديوال غندير فيهم لا كريم. غادي نعمرهم بلا كريم حتى هما غادي نديروا لا مواتيي تقريبا. وهادو غادي ندير فيهم هذا لونطرومي ديال لانسير ديال لا مونغ. راه كنت دويت كنتو شفتوه في واحد الوصفه.
هذا لونطرومي ديال لا مونغ اللي كان بقى ليا في الكونجيلاتور هو اللي استعملت به هاد لي بياس انديفيدويال. حتى هما غادي نعاود نغطيوهم وغادي ندخلوهم ونديروا لهم البابي اليمي هذا الفيلم اليمونتير وندخلوهم الكونجيلاتور ونخليوهم على الاقل يباتوا ليله، ولا لا بقاو يعني 2 ليلات ماشي مشكل، من الاحسن مي هو ضروري يباتوا ليله يكونوا باردين بزاف. هنا غادي نصاوبوا لا داكواز ديالنا، غادي نصاوب لونطرومي الكبير غادي نصاوب ليه اون داكواز، ودوك لي بياس انديفيدويال غندير ليهم لا جينواز والشوكولا. حتى هي راه عندي في القناه غنخليها لكم. هنايا لا داكواز غادي نحتاجو لهذا لا بودر ديال لي زاموند، سنيده، سكر غلاس ولا مايزينا و لو بلون دوف و لو سيل. غادي نبداو نطلعو في لو بلون بسنيده، ما غاديش نديروها في مره، غنديروها على 3 د المرات ولا 4، كل مره نزيدو شويه ونطربوها. نبقاو نزيدو حتى نكملو سنيده ديالنا ويطلع لنا هذا مزيان. هاد لو بلون خصو يولي بحال هكايا، تولي هذيك هاد بحال لا موغانغ، تيولي داك لو باك بحال هكا عاد تكون يعني ناجحه. غادي ناخد سالادي لاخر ولا بول لاخر، غادي نخلط فيه لا بودغ داموند و لو سكر غلاس. هادو غنخلطوهم بزوج هنا حيت لا مايزينا ما بانتش. المايزينا ما غنديروهاش دابا، غادي نخلطو سنيده مع لا بودغ داموند، نخلطوهم مزيان، من بعد غادي نزيدوهم على هذاك لو بلون اللي طلعنا، وحتى نخلطوهم هادو كاملين، عاد نزيدو المايزينا. هنا ضروري نغربلو هذا لا بودغ داموند و لو سكر غلاس باش يسهلوا لنا في الخدمه في الخليط مع لو بلون. هنا دابا ملي غادي نخلطوا هذا الخليط مع لو بلون دوف مع هذا، ملي تخلطوا مزيان عاد غادي نزيد المايزينا راه هي اللي باقا في جانب، حتى غادي نخلطوا هاد لا موغانغ مزيان مع لو ميلونج ديال لا بودغ وديال السكر غلاس، يتخلطوا مزيان على هاد الشكل هذا حتى نكملوا لو بلون كامل، عاد نزيدوا المايزينا. تا هو تنبقاو نديروه مره تنزيدو بشويه نقدروا نديرو على 3 د المرات طبعا، المهم بشويه ملي تخلط كما قلت لكم عاد زدنا ليه المايزينا. دابا هنا خديت البابي درت فيه القياس ديال لا داكواز اللي غادا تجيني لونطرومي ديالي، وصاوبتو درتو في لا بوشادوي ودرتو دائره، ومن الفوق درت فوق منه اللوز. هادو يعني اللوز بحال هكايا كونكاسي، لي زاموند كونكاسي، اللي عنده بغا يديرهم ما بغاش تخليوه ناتورال. هنايا فين ميتشاي هادي، على حقاش هاد لا جينواز الشوكولا غادي ننزلها لكم، انا فايته مصاوباها معاكم، غادي ننزلها في القناه، غادي ندير لكم لو لين وغتلقاوهم. هادو هما لي دو بياس اللي صاوبنا، درنا لا داكواز ودرت لا جينواز الشوكولا. لانسير راكم عرفتوه حتى هو راه كاين، غندير لكم لو لين ديالو. دابا هذا لو غلاساج راني صاوبته معكم لا ديرنيير فوا، دابا ما بغيتش نعاود نصاوبو، انا وجدته ولكن درتو بالوان اخرين. هنا ضروري يكون عندكم هذا الترموس باش تاخذوا الحراره، ما يمكنش ما تاخذوش الحراره، ضروري يكون عندكم الترمومتر باش تاخذوا الحراره وما تفوتش 37 36 37 ضروري. تنخرجوه من الكونجيلات من الفريجيدير تيكون بارد، تنديروه هذا لو غلاساج تيكون بارد، تنديروه يسخن في او بان ماري، ومن بعد تنعبروه حتى تكون فيه 37، عاد تنستعملوه 37 36 كما تتشوفوا. انا في البلاطو درت البلاستيك ودرتو فوق هاد الكيسان باش يهبط، وتنبداو لا كولور الاولى هي البيضاء، ومن بعد تنديروا لا كولور اللي بغينا، ولكن هاد العمليه خاصها تكون بسرعه باش الشوكولا ما تبردش. خص دائما
ديك الشوكولا الكلاصاج يبقى في ديك الدرجه ديال 37 36. هذا دابا سالينا لونطرومي الكبير. دابا غندوز لهادو لي بياس انديفيديال. خرجتهم بحال هكا. هنا قبضت لابوش ادوي ودرت فيها كلشي دوك لي كولور اللي بقاو ليا ديال الشوكولا الكلاصاج غادي نقولوا. الكلاصاج اللي بقى ليا كله درتو وغادي يعطينا واحد الشكل زوين. هنا درتهم بحال هكا حتى هما فوق، يعني فوق الكيسان، فوق الشبكه، باش تيهبط لنا داك الشوكولا تيهبط فوق البلاستيك. نقدو هاد الشوكولا اللي تيهبط راه نقدو نحيدوه بالمعلقه ونديروه في شي غامكان ونغطيوه، وخطره اخرى هو اللي نستعملوه لون غامق، يعني هو اللي يكون لا كولور فونسي. هذا اللي تيكون مخلطن فيه الالوان تيكون فونسي هو اللي نستعملوه فونسي. هنا هو هذا جا هكايا، درت هذا اللي كما قلت لكم داكشي اللي بقى ليا من الاول هو اللي درتو على هذا. هنا غناخذ لا جينواز شوكولا، غادي ناخذ واحد سيركل وغادي نقطع دوائر اللي غيقدوني على هاد لي زونطرومي اللي عندي. هذا هو القياس. حتى هاد لا جينواز والشوكولا حتى هي درت ليها هذا اللوز من الفوق باسكو عندي درتو، الا ما كانش ماشي مشكل، تبقى زعما الواحد يديرها ناتوريل. لا جينواز غادي ننزل لكم لو ليان ديالها. لونطرومي حتى هو راه كاين في القناه، غنزل لكم لو ليان ديالو، والكلاصاج حتى هو. هذا هو الشكل النهائي اللي تيجي. لونطرومي الكبير هانتوما شفتوا كيفاش درت ليه لا فينيسيون بهذاك الشوكولا، درتو في داك لا بودغ دوري اليمونتير دوري، درت دوك لي فوي دور و لي بتيت بياس درت لهم بحال هكايا، يعني زعما لي زونطرومي انديفيديال بقاو على داك الشكل. درت لهم واحد لا فينيسيون خفيفه وتيبقى لكل واحد يعني يدير الاختيار ديالو اللي بغا. اللي بغا كل واحد يعني يدير لا فينيسيون اللي تعجبو ولا اللي عجباتو. وهنايا هذا الشكل هذا وجدته، ولكن ما كانش عندي الوقت باش نفيلميه لكم، خطره اخرى ان شاء الله. تنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. تنقول لكم الى اللقاء في وصفه جديده، في امان الله.